طبعا اليوم عندي خلطة لعشاق البروسي، لربما هذا الجيل لا يتذكر هذا العطر، وكشمير. طبعا هذه للأشخاص خلينا نقول اللي أعمارهم فوق 50، أو الأشخاص اللي يبحثون عن عطر رجالي يعني رسمي مفخم يعني. فأقول لهم إن بروسي وكشمير هو أفضل عطر ممكن أن يتناسب مع أمزجة كبار السن. وعندنا سوفاج ومن 1 مليون. طبعا 1 مليون معروف، عطر أخذ شهرته، أخذ سمعته بكل ما تتواجد به من نوتات عطرية، من قاعدة، من عود، من مسك، من فواحان جميل. فمن يدخل على سوفاج أكيد يشكل فد شلون ترادف وتماوج. فلعشاق سوفاج ممكن أن نضيف 1 مليون، وكذلك لعشاق 1 مليون نقول له اخلط مع سوفاج راح توصلون إلى توليفة جميلة.